كل شيء له معهد الريح. إذا ما جوش الجيوب الأنفية كاين الحنجرة وتاهم داكشي يصدر، وتنقبضو واحد المسكن اللي تنهتنو هداك الشيء وتيبقى تيتراكم حتى تيولد شي بلا. هذا شهر 11 وحنا تنجدو بحال هاد اللحظة نتاعت المرض من شهر 4. واش تنديرو هاد القرعة هادي. هي في المردومة. اجي اكتشفوها معنا. هذا كنز غادي نوريه لخوتي. شهر 4 تنحطو هكاك بلا ثلاجة بلا اي حاجة تبريد. لاحظوا من هنا، شوف الشريحة والسمسم الأغلبية تيدير الزيت والثومة، حنا السمسم والزيت والشريحة. هذا راه من أول استعمال. تاكلو مثلا بالليل، دخل تكا مع راسك وشربو مع شي حاجة سخونة. كي تنحلوه تلقاو على هاد الشكل. هادو تيكونو ناشفين، تنحيدو هادوك اللولين حيت ما واصلهمش الزيت. نجبد لكم ديك الوصلة الزيت، وهادي هي اللي وشوفوا هادو اللعبات هادو لانيين مع السمسم والزويته. كل جويجه فاش تبغي تنعس. هاد الزويته اللي قدرتي عليها مع الصباح عويشقه وتفكرني بها. تاكلها وحيده هكا، وحيده بحال هكا خامره. بسم الله. شوفوا الوسطى ديالو غامر بالسمسم. كاينه تيجي فيها الثومه، تيجي فيها هكا. الشفاء، اللهم انت الشافي لا شفاء الا شفاؤك. شفاء لا يغادر سقما. بسم الله. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. اطفي.